مرحبا يا أصدقاء، شلونكم؟ اليوم احنا ماخذيكم ويانا المارينا فتحية حتى نشوف احتفالات عيد الطفل بتركيا، وبصراحة كلش متحمسين نشوف الأجواء شو راح تكون، لأنه هذا العيد جدا مميز هنا بتركيا وكلش يهتمون بيه. راح نتمشى سوا ونشوف الفعاليات والزينة والأجواء الحلوة، وإذا أكو فعاليات للأطفال أكيد راح أشارككم كل التفاصيل. بس قبل ما نبدأ الفيديو راح أعطيكم كم معلومة عن عيد الطفل راح تتفاجئون من عندها. انتو تدرون انه بهذا التاريخ هو اول عيد طفل رسمي بالعالم؟ تركيا تعتبر اول دولة خصصت عيدا وطنيا رسميا للأطفال على مستوى الدولة، وتم إعلان ذلك من قبل مصطفى كمال أتاتورك. اسم هذا العيد الحقيقي هو عيد السيادة الوطنية والطفل، لأنه يوافق افتتاح البرلمان التركي الكبير سنة 1920، يعني يجمع بين الديمقراطية والأطفال، وهذا شيء نادر جدا عالميا. كذلك بهذا اليوم الأطفال يحكمون تركيا ليوم واحد. في هذا اليوم رمزيا يجلس الأطفال على كراسي المسؤولين مثل رئيس الجمهورية، الوزراء، المحافظين، ورؤساء البلديات. يسمح لهم أنه حتى يلقون كلمة، اتخاذ قرارات رمزية عن مستقبل البلد. فشي هذا ما أدري، أحسه لمحة أنهم فعلا مستقبل الأمة وكل شيء يتعزون بالأطفال. ويلا كافي guys، هسه خلينا نبدي الفيديو، نراويكم وين راح نفتر وشلون راح نسوي بهذا اليوم. لا تنسون تسوون subscribe و like، ويلا نبدي. Kaçırdık bunlar. Biraz daha erken gelseydik. Görürdük. Bunların her de yabancı çocuklar, değil mi? Güzel gelmiş. Başka bir şey gelmiş. Evet. Oradan Aymer'e balon alalım bu sefer. Ay baksana. Kolay gelsin abi. Ne kadar? Ne kadar abi? 100 lira. 200 lira. Tamam. Tut bakayım. Çok güzel. Tut bir. Oradan kızlar da ver bir tane. Teşekkür ederim. Kapalı adam. Benim için ne varmış? Şurada şey topu var, büyük top. İçine giriyorlar önce. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar evet hayırlı şenlerimizle birlikte indirim kuponunuzu alın lütfen, tamam mı? Şimdi değil. Amca ne yapıyor? Amira uyuyor. Herkes oynuyor. Amira uyuyor. سفينة بحرية حربية. كيف يعني تحتفل بعيد الطفل؟ فاحنا رايحين لها. Yüzüne mi gidiyor? Ne? Yüzüne mi geliyor? Yok, kafam vurup duruyor. Aldırdı bize balonu. Ama tatlı savga. Yakaladık sonunda. Evet. Oy bu ne yapıyor ya? Dur, dur. Çok tehlikeli. Ya en altında, en üstte. Ya bunlar kısalar, ne uzunlar var. Uzun uzun. Ay. Of. Sıraya bak. Oo, Kaan geliyor. Sen benim bayağı sıra varmış. Ah sıraya Allah. Çok mu? Bir baksana şey girebiliyor mu acaba? Boşa girmeyelim sıraya. Sen tut ben. لابسين أحمر وأبيض. Savaş gemisi. Yeni son model. السفينة تروح لليونان. أما هذه السفينة هي سفينة بحرية. ما نقدر نطبب العربانة مالت أميرة، فمضطرين نصور من بعيد. Selfie yapalım. Ay, gitti bayrak. ب 23 من شهر نيسان، الشهر الرابع، هو يوم عيد الطفل بتركيا. عبالي اكو احد بالسيارة. هو يوم تأسيس البرنامج التركي عام 1920 من قبل مصطفى كمال أتاتورك. هو يجمع من تاريخين أو يجمع بين مناسبتين مهمات. الأولى هي تأسيس البرلمان التركي، وتخصص هذا اليوم لعيد الطفل من قبل مصطفى كمال أتاتورك، وراد يرمز بهذا الشيء إنه الأطفال هم مستقبل الأمة، فهدى لهم هذا اليوم. اعتبر هذا اليوم هو أول يوم، أول عيد طفل بالعالم، فلذلك هواي من دول العالم يجون يحتفلون بعيد الطفل هنا بتركيا. Bu da çok sert bir şekilde yani. Teşekkür ederiz. Abi bir daha hadi. Ben görmedim. Keşke bizleri sana açıkça anlatabilseydim. Sandalyeni getir. Bir tane sandalye getir. Girişten koştu. وبس يا جماعة، أتمنى تكونوا استمتعتوا ويانا بهذا الفيديو. أعرف، الفيديو كلش قصير ومهماتي ما حكينا به هواية، أعرف، لأن أني من صورته جيت ناوية أضيفه على فيديو ثاني، فلذلك صار هيجي. تحملوني هذه الفترة. أحبكم كلش هواية، أشوفكم بالفيديو الجاي إن شاء الله. bye bye.